يا أعدل الناس إلا في معاملتي فيك الخصام، وأنت الخصم والحكم. أعيدها نظرات منك صادقة، أن تحسب الشحم في من شحمه ورى، وما انتفاع أخي الدنيا بناظره إذا استوت عنده الأنوار والظلم. سيعلم الجمع ممن ضم مجلسنا بأنني خير من تسعى به قدر. أنا الذي نظر الأعمى إلى أدبي، وأسمعت كلماتي من به صمم. أنام ملء جفوني عن شواردها، ويسهر الخلق جراها ويختصم. وجاهل مده في جهله ضحك، حتى أتته يد فراسة وفم. إذا رأيت نيوب الليث بارزة فلا تظنن أن الليث يبتسم. ومهجتي مهجتي من هم صاحبها، أدركتها بجواد ظهره حرم. رجلاه في الركض رجل، واليدان يد، وفعله ما تريد الكف والقدم. ومرهف سرت بين الجحفلين به، حتى ضربت وموج الموت يلتطم. الخيل والليل والبيداء تعرفني، والسيف والرمح والقرطاس والقلم. صحبت في الفلوات الوحش منفردا، حتى تعجب مني القور والأكم. يا من يعز علينا أن نفارقهم، وجداننا كل شيء بعدكم عدم. ما كان أخلقنا منكم بتكرمة، لو أن أمركم من أمرنا أمم. إن كان سركم ما قال حاسدنا، فما لجرح إذا أرضاكم ألم. وبيننا لو رعيتم ذاك معرفة، إن المعارف في أهل النهى ذمم. كم تطلبون لنا عيبا فيعجزكم، ويكره الله ما تأتون والكرم. ما أبعد العيب والنقصان من شرفي، أنا الثريا وذاني الشيب والهرم. ليت الغمام الذي عندي صواعقه يزيلهن إلى من عنده الديم. أرى النوى يقتضيني كل مرحلة، لا تستقل بها الوخادة الرسم. لئن تركنا ضميرا عن ميامننا، ليحدثن لمن ودعتهم ندم. إذا ترحلت عن قوم وقد قدروا ألا تفارقهم، فالراحلونهم. شر البلاد مكان لا صديق به، وشر ما يكسب الإنسان ما يصل، وشر ما قنصته راحتي قنص. شهب البزاة
سواء فيه والرخم. بأي لفظ تقول الشعر زعنفة؟ تجوز عندك لا عرب ولا عجب، هذا عتابك، إلا أنه مقة، قد ضمن الدر، إلا أنه كلمة.